ماشي بسفينتك في عرض البحر والدنيا من حواليك في منتهى الهدوء، وفجأة يطلع لك من بعيد بعبع البحر. مش القرش يا صديقي، ما تقولش كده عيب، قروشي يزعل منك. ده خطر بشري المرة دي، مراكب هجمة عليك بأسلحة وطلقات وصريخ وزعيق رعب. انت مش مصدق في ايه؟ مين دول؟ دول القراصنة اللي قلبوا البحر الكابوس مرعب. طب ظهروا فين دول؟ وازاي؟ وامتى؟ وليه؟ اسمع القصة. في البداية هرجعك لورا لسنة 1353 قبل الميلاد. أيوة، أيام الفراعنة. القراصنة البحرية بدأت من هناك، وده إحنا عرفناه من نقوش فرعونية كانت بتشير لغزاة بحريين بيهاجموا السفن والمدن الساحلية. في نصوص رسائل تل العمرانة كان في هناك شكوى من مجموعتين قراصنة اسمهم لوكا وشيردن، عطلوا وقتها التجارة الإقليمية في البحر. وبعدها في القرن ال 12 وال 13 قبل الميلاد ظهرت اتحادات من الغزاة البحريين اسمهم شعوب البحر، وكانوا بيهاجموا السواحل المصرية وجزر شرق البحر المتوسط. كمان في العصر الكلاسيكي والهلينستي في اليونان القديمة بدأوا يبقوا مجتمعات ساحلية وشعوب بحرية في الجزر زي التراكيين والإيليريين، ويا رب أكون بقولهم صح. مصطلح القراصنة طلع في العصر ده وهي جاية من كلمة يونانية البايرتس، يعني قاطع الطريق، خاصة في البحر. الرومان كمان اتعاملوا مع القراصنة، يعني يوليوس قيصر ذات نفسه وقع في قبضة القراصنة. كمل معايا بقى في التايم لاين في العصور الوسطى والعصر الحديث المبكر. بدأت التجارة البحرية تزيد والخير يزيد والقراصنة والسرقة كمان يزيدوا. واسمع الحتة دي بقى، حكام البلاد كانوا بيحتاجوا قوة بحرية معاهم في حروب معلنة أو غير معلنة، فيقول لك إيه؟ نسيب عليهم قراصنة. فبدأوا يدوا تصاريح ملكية أو دعم للقراصنة، فأصبح القراصنة متقسمين نصين، ممثلين للدولة نفسها أو لصوص بحار. في بداية القرن ال16 بدأ يظهر قراصنة البربر، ودول كانوا شمال افريقيا، مغرب، جزائر، تونس، ليبيا، وكانوا بيهجموا على السفن التجاريه الاوروبيه في البحر المتوسط والمحيط الاطلسي. يطلعوا على المركب يشلوا حركتها ويسرقوا كل اللي فيها، واللي مش عاجبهم يخلصوا عليه، وكمان ممكن ياخدوهم رهاين ويطلبوا فديه. ثم الى العصر الذهبي للقراصنه، الفتره من 1650 ل 1730. بس ليه اتسمت كده؟ لا دي حلقه لوحدها بقى. طب مؤخرا في العصر الحديث القراصنه راحوا فين؟ موجودين يا صديقي. اشهرهم واخطرهم القراصنة الصوماليين. ذروتهم كانت في 2011 واتهدوا شوية ورجعوا تاني في 2024 ب9 حوادث اختطاف وقرصنة. من أشهر الأفلام اللي اتكلمت عنهم فيلم توم هانكس كابتن فيليبس، فاكرينه؟ كمان مجموعات من جنوب شرق آسيا اتسجلت 95 حادثة قرصنة السنة دي، بس معظمهم في مضيق ملقا ومضيق سنغافورة. الحلقة الجاية عن العصر الذهبي للقراصنة، البيك بتاعهم، وأشهر القراصنة في العالم، رجالة وستات. المساواة واكلة عقل الستات من زمان. هتبقى قرصان؟ هبقى قرصانة. السؤال بقى هنا صديقي، تعرف حد من اسماء القراصنه في العصر الحديث؟ اكتبوا لي في التعليقات وما تقوليش جاك سبارو. الله يخليك يا صديقي. المكان اللي بقت بتروح فيه السفن وما بترجعش، بتختفي. مش عواصف بقى، لا، ده بسبب شوية رجالة خارجين عن القانون ورافعين راياتهم السوداء، وقال لك البحر ده بتاعنا وملكنا، واللي عايز يقرب يجرب. احنا دلوقتي في القرن ال18، تحديدا البحر الكاريبي، وانسى بقى افلام هوليود وجاك سبارو، عشان القراصنة الحقيقيين كان اخطر من كده بكتير. واسمع القصة. من 1650 ل 1730 العصر الذهبي للقراصنة، وصلت لذروتها الدموية. امبراطوريات اوروبا غرقانة في الحروب، وكل امبراطورية تأجر لها شوية مرتزقة عشان تهاجم بيها، اللي هم القراصنة. وفجأة لما بقى في سلام، القراصنة لقوا نفسهم في الطل. طب ايه هنعمل ايه دلوقتي؟ مفيش اي مصلحة، وكانت الدنيا متكسرة معاهم، مفيش شغلانة ولا اي فلوس ولا اي انتماء لاي جهة. قال لك يا باشا احنا نعلن الحرب على الكل وننهب اللي يجي قدامنا، والكاريبي والساحل الامريكي والمحيط الهندي بتاعنا. لو كان في استراكشر برضه، ديمقراطية وتصويت على قبطان وتقسيم غنايم وتعويضات للمصابين بتوعنا. واختاروا جزيرة ناساو في جزر البهاماس عاصمة للجمهورية ليهم. أمزاجك يا قرصان. بس وصل لهم اللي يخلص عليهم. مين؟ وودز ريجروس، قرصان سابقا. بريطانيا سيبته على اخواته ووقعتهم في بعض وقالت لك هو ده اللي هيخلصنا من القراصنة. بص حواليك، التاريخ بيعيد نفسه، وفعلا هجم عليهم وقال لك اللي هيسلم نفسه وياخد عفو ملكي، واللي هيعارض هنصفيه.
العصر الذهبي للقراصنة كان فيه أساطير برضو، أشهرهم إدوارد بلاك بيرد، ده كان شيطان البحر بدقن سودا كبيرة مشهور بيها وليه هيبة كده. سفينته الخاصة اسمها انتقام الملكة آن، كانوا بيقولوا شكله مخيف وبيحط تحت الطاقية بتاعته فتيل دخاني بيولع ببطء عشان يبقى حواليه هالة أو دايرة من الدخان وهو ماشي كده يرعب اللي حواليه. ده إيه يا عم البني آدم ده ولا دخلت الأندرتيكر. بس التاج البريطاني عرف يجيبه وبعتوله حملة بحرية قرب جزيرة أوكر كيك في كارولاين الشمالية، وبعد معركة عنيفة ضربوا عليه نار 5 مرات واتطعن 20 طعنة وقطع راسه وعلقوها عشان يبقى عبرة للقراصنة، وموته يعتبر كان بداية نهاية العصر الحديث. كان في قرصان تاني برضو اسمه بلاك بارت، استولى على 400 سفينة، رقم قياسي بالنسبة لزمايله برضو. على الرغم من انه كان قرصان بس كانت اخلاقه عالية حبتين، كان بيمنع القراصنة بتوعه ممنوع القمار وممنوع الشرب اثناء الخدمة. محترمة بلاك بارت والله. الحلقة الجاية الأخيرة عن القراصنة السيدات، حد يعرف اسم واحدة منهم؟ اكتبوا لنا في التعليقات. اتنكرت في شكل راجل ودخلت عالم السرقة والنهب، وكل ده ليه يا صديقي؟ ليه؟ عشان تبقى قرصانة. واسمع القصة. ظهور خاص للسيدات في عالم القراصنة. عندنا ريا وسكينة البحر، آن بوني وماري ريد، ويا رب أكون بقول الاسم صح. آن اتنكرت في لبس رجالة عشان تدخل المجال وبقت قرصانة قد الدنيا، وهناك قالوا حبة قرصان اسمه كاليكو راكهان. رايحين احنا بقى نقرصن ولا رايحين نتجوز؟ ولما اتقبض على حبيبها واتقتل قالت لو كنت قتلت زي الرجاله ما كنتش اتشنقت زي الكلاب، على رأي سعيد صالح. ايه يا شيخ مفتريه قوي. المهم اتقبض عليها برضه وعملت حكايه كده انها حامل عشان ما تتقفش، وتكاثرت الاقاويل هنا، ناس قالت لك اتعدمت وناس قالت لك عرفت تهرب. ماري بقى اتنكرت في لبس رجاله برضه وبقت قرصانه وعملت قلق في المحيط. ماري بقى لما اتقبض عليها قالوا ان هي فعلا كانت حامل. ده انتوا مش داخلين تقرصنوا بقى، ده انتوا داخلين تتجوزوا. اكراش على قرصان بقى ده مستقبله متامن، ده ممكن يطلع طلعه يرجع لي بصندوق ذهب. المهم ان الحمل اخر اعدامها بس ماتت في السجن بسبب الحمى. انا حاسس يا صديقي ان هم كل ما كانوا يجوا يمسكوا واحده تقول لهم انا دايخه وعايزه ارجع وشم ريحه بطيخ. العصر الذهبي للقراصنه انتهى في اواخر عشرينات القرن ال19. اوروبا بعد ما خلصت حروبها فضيت لهم وفعلا نجحوا في التخلص منهم، وبقت طرق التجاره امان، وزمن القراصنة في الوقت ده مجرد حكايات. ما كانش عصر ذهبي، ده كان سرقة ودم ورعب للعالم، بس ما هو غير نتاج ظلم امبراطوريات اوروبا وحروبها. القراصنة في زماننا ده بقى لسه موجودين بس بحدود، بس موجودين. السؤال هنا بقى ليك يا صديقي، بتتفرج عليا منين؟ وهل في قراصنة في المنطقة اللي انت فيها ولا لا؟ اكتبوا لنا في التعليقات.